قوتهم. الركن الذي تعودتم عليه في البرنامج مع فتح صوتي وكلامه الموزون على إيقاع الحياة. عيش فحل واختر خو ديرو حبيب، وبلاك تغلط ولد الثعلب تحطو ذيب. لازم تكون صياد كي تضرب الضربة تصيب. الدنيا هذه دوارة، الزور رجعنية والقراب عاد يشيب. عندك تبدل الرجال، الخاتم ما يولي خلخال، والتنوفيق ما يرفع قيمة الأنذال. شحال من مالك سبتو وراح بالليلة ونهار، وشحال من صاحب خالطتو لقيتو تبن تحتو نار. مانيش نادم على اللي خسرتو، الدنيا راهي لعبة كي القمار، راه يجي الخير في وقته وربي يخلف على خيار. كي تكون فيك الفايدة الناس كامل حبابك، ونهار تتقلب بك المايدة السلامة تلقاش اللي يقولها لك. يا خاوتي الجايح جايح، ندمت نهار درت فيه مزية، شحال عاونته هو طايح، ونهار ناض دار عليا. سلام.